la vidéo تصيبكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله خارجه avec la petite famille و j'ai pensé à vous قلت علاش لا نديكم معايا ومعنا واحد l'invité spécial Amir Wildi. Bonjour Amir. Ah bonjour qui? Maman. D'accord. Voilà, on est là au magasin Action. غادي ندخلوا ونشوفوا les nouveautés ديال اليوم. Parce que هو هذا le magasin كيجيبوا les nouveautés chaque mercredi. À l'entrée, عندنا كنصيبوا rayon ديال la semaine d'action, là où ils mettent toutes les promotions intéressantes de la semaine. Les bougies, tout ce qui est bougies, avec des prix très intéressants. Regardez, là il y a des bougies de toutes les couleurs, avec un prix 1,37 € et d'autres avec 62 centimes. Vous voyez? Et là, tout ce qui est plateau miroir, avec toutes les différentes dimensions. Il y a le carré, il y a le rond, il y a les petits et les grands. Donc il y a de tout. Il y a le feuilletage qui est de 1,63 €. Vous voyez qu'il y a toutes les couleurs. كاين هنايا المهم البنات في هاد لونطري دو ماغازان راه كيديروا كلشي كي كونسيرن لو ماغازان، يعني كتلقى مخلط كوسميتيك مع لا ديكو مع الماعن مع لي برودوي دونتروتيان، يا دو تو. هادو دي ماسك ديال الوجه حتى هما افيك ان بري فريمون بور لي مان ديال الالوي فيرا ديال الالوي فيرا البنات. Regardez, تيديروا 1,95 €. هذا c'est le prix promotionnel. كتجي لهنا كتلقى لي بانسو، تلقاو ميم لو ماكياج. فرانشمون انا je l'ai jamais testé mais les colliers عندي عليه c'est que كيقولوا الناس il est bien. Les filles عقلتوا على هاد لو بيستولي ا بسكوي اللي كان والدينا كيديروهم لينا في صغرنا. لو بري ديالو واعر 2,98 €. سي فريمون ريان دو تو. ها هو شحال فيه من فيه 2 4 6 7 المهم فيه 8 ديال هادو شكون لي دوي، وهادو الموديلات ديال البسكويات اللي كيداروا. كاين لي مول، كاين كلشي، كاين هادوك الكاب كيك، لي موفين. دايرين ميم هاد لي نوفوتي دابا اللي ولاو كيرجعوا ليهم اللي كنا كيكونوا عندنا شحال هادي مي افيك بوكو دو مودرنيزم. كاين هذا اون بلون، هاد لي زيتاجير ا 3 نيفو دايرين فورما دايره، وكاين هذا اون فير. لو بري ديالو سي ا 4,19 €. هادي سي اون نوفوتي اللي كاينه في اكسيون. جيت لهاد الغيون ديال لي كادر فوتو، بغيت ناخذ شي كادرات ديال التصاور. يا توت لي ديمونسيون، الاحجام كاملين، الفورمات. هذا بوغ لا غروند فامي اللي كيكونوا فيهم بزاف. هذا ميم حتى هو هذا زوين، هذا مزيان. لي بري هذا كيدير 6,49 €. زوين هذا عجبني. كاين هذا اون نوار اي اون بلون. كاين حتى هذا الموديل هذا زوين يتعلق في البيت ديال الدراري. كاين حتى هاد لي كوفر بيجو شحال زوينين اون فلور، كاينين فيهم بزاف ديال الالوان. كاين هاد لو فير، كاين لو روز، كاين ميم لو نوار. ها هو كاين هاد لو بيج. لو بري ديالو كيدير 5,95 €. هاد لا نوفوتي حتى هي زوينه في اكسيون. هاد لي بواط ديالها اش كنديروا لي زانفيزيون ديال الاتاي الفنيشات حتى هما شحال كيديروا 3,98 €. وكاين اون بلون، وكاين ميم اون نوار، اون بلون اي اون نوار. نحلهم فوالا. هما لي كومبارتيمون ديالهم. من النظرات اللي دايرين لهم على برا يجيو بريزونطابل.
واحد لا رومارك اللي وليت كنلاحظ في هذا لو ماغازان اكسيون ولاو كيرجعوا لداك الشيء القديم ديالنا وكيحسنوه بزاف. ريغاردي هذا لو بلاطو كوم يلي ترو بو، ديري فيه اي حاجه زوين كيدير 9.95€. انا عجبني نستعملوه في بزاف ديال الحوايج، نون سولمون زعما ان بلاطو بوغ ثانيه ديال الاتاي وهذا، ولكن نقدر ندير فيه حتى تكون عندي عراضه وندير فيه المملحات، ندير فيه اون بريزونطاسيون للديكور، ولا كاين بزاف الاستعمال. كاينين حتى هادو اللي بالغطيوات ديالهم كيدخلوا الفران فيهم 3 الاحجام. كاين هذا الحجم المتوسط ولا لا، وكاين هذا الحجم الصغير حتى هو زوين وعجبني، وهذا المناظر ديالهم في الحمر الالوان كيعجبوني انايا. وكاين هذا اللي كبر منهم هو شويه غالي، هذا كيدير 17.95€، والاخرين رخيصين كيديروا 1.59€. هادو اللي متوسطين سي فريمون انتريسون. وخلاص كاينين هنا المقالي، انا ما جربتش المقالي ديالهم، باغ جربت الكاسرونات الصغار ديالهم. كاينين حتى هاد لي بوجي بارفومي اون دو كولور، كاين اون بلون اون نوار، كاين الكبار وكاين الصغار. هادو 2.99€ وهذا 7.79€. وكاين حتى هاد لو سيت هذا زوين، هذا زعما بوغ راس العام كيديروا داكشي. هادو لي فوتوفور اللي كيداروا فيهم لي بيوجي. سمحوا لي البنات على الصوت ديالي لحقاش انا راني مريضه ضربني البرد، ما شكيت عليكم. بلاصه لي بوجي كاينين هاد لي شونديل اللي عاد ولاو حتى هما كاينين في الابيض وكاين في لو غري، ما دايرينش الصراحه لي بري ديالهم جو سي با الى. وكاينين حتى الكبار ديالهم مزيونين حتى هذا. وهذا لو غايون ديالهم كيوجدوا المناسبات ديالهم ديال نويل. الوغ قلنا هنايا غايون ديال لي فيت ديالهم سكي اون ريلاسيون افيك نويل، لي غيرلاند كلشي. هنا سي لو غايون فيسيل، كتلقاو رامكان لي بول بوغ لي سيريال، كاين ان بو دو تو، كاين بزاف ديال لي موديل. كاينين هادو زوينين، هادو لي بول كبار. كاينين هادو شرب فيهم لو تي لو كافي لانفوزيون، شي حاجه سخونه دابا مع ليفير. كاين هاد لافيسيل، هذا لو سيرفيس ديالو اللي معروف في اكسيون، كاين فيه الاحجام كاملين، لي زاسيت كاملين هاهما لي زاسيت هادو. كاين الطويل والسي. انا كنت حسبت المره الاخرى بوغ ان سيرفيس ديال 6 بياس بوغ شاك موديل كتطلع تقريبا ب50€. يعني غادي تلقى فيها هاد الزليفات، تلقى فيها هاد لي زاسيات، تلقى فيها هادو الصغيورين، تلقى فيها هاد الكبار وهاد الطويل. سي 50€، 6 من الحاجه. كاين حتى هاد لي موديل داك لو ستيل امريكان حتى هما مخرجينو. دابا هاد لا فيسيل تقدري تزوقي بها خدمتك في رمضان، كل خطره شنو ديري هكا تروميها على هاد لي زاسيات هادو زوينين. كاينين حتى هادو اون نوار بلي طاس ديالهم. هاد لي مارك كيديروا 1.52€. لي بري صراحه هنا متلفينهم، ما بانوش ليا لي بري. هادو لي سوز اسيات ب 92 سنتيم. يا تفيشي زوين، كتحطي فيها لانفيزيون ملي كديريها في الكاس ديالك. كاينين جوج ديال لي زاسيات روبو ساشي دو تي كيسميوها 99 سنتيم، ميم با نوفومون ديال لي فيغ. نورمالمون هادو سون دي فيغ ا 20، ولكن تقدري تروميهم با مال دو شوز. انا صراحه كندير فيهم لي تيراميسو كيعجبوني، كيجيو مزيونين. هنا رجعت البنات كيف وعدتكم. دخلنا دابا للدار وجيت باش نوريكم المشتريات اللي خديت من اكسيون. دونك اول شيء خديت هاد لي كادر فوتو
كيف قلت لكم اولا ان شاء الله ندير دي بيتي جيست بور لا فامي باسكو لي فوتو د امير اول مره غادي نجيبهم من ليكول. ايوا وعجبني الحال وداكشي قلت اران كيف قلت لكم اران نصاوبوا هاد لي كاد فوتو نعطيهم لي دو فامي. دونك خديت هاد لو بروميير موديل خديت منه جوج. J'ai essayé de prendre une couleur neutre, le gris, ça me paraît très joli. وعجبتني وخديت plusieurs modèles, plusieurs formats. هادو وخديت هذا عاوتاني حتى هو. هذا كنت ديجا واخداه بوغ امير دايره في لا فوتو ديالو في سا شامبر. دونك هذا الموتيف كان عجبني، هذا لو كادر كيجيني هنا كبيبر وعاطي عجبني حتى هو. وخديت فيه هذا الحجم وخديت فيه حتى هذا الحجم الكبير. هذا هو اللي اولا ندير فيه ان شاء الله لا فوتو ديالو الكبيره وهي اللي غادي نخلي عندي هنايا في الدار. دونك سي صا. وهذه حتى نصاوبها وفي الاخر لا فيديو غادي نوريها لكم كي جات لا فوتو ديال امير. دونك هادشي اللي خديت. وحنا ديما ملي تنخرجوا نشريو شي حاجه ديما كنشريو داكشي اللي ما باغيينش واللي بغينا كاع ما كنشريوه اولا ما كنصيبوش. اليوم لا ماجوريتي ديال لي شوز ما لقيتهمش باسكو كيوجدوا بوغ نويل. دونك حاطين كيوجدوا داكشي ديالهم لا ديكو داكشي تو سكي اون ريلاسيون افيك نويل. دونك هادشي اللي خديت. ولقيت هاد لي بورت كلي اللي كيداروا فيهم لي فوتو تا هما. نورمالمون هادو كيعطيوهم في ليكول ولكن ما لقيتوش مع لو كيت اللي صيفطوه مع ولدي. دونك منين لقيتهم في اكسيون قلت بوركوا با ناخذهم تا هما وندير فيهم تا هما لي فوتو ديال امير ونصيفطهم لا فامي. دونك عجبوني تا هما بزاف. جو في غاردي مو اوسي مون ماري حتى حنايا جوج باش نخليو بورت كلي د امير. دونك وخديت هادو اللي قلت لكم قبيله. هادو سو سون دي فير افان اللي توجور كنشريهم وكنستعملهم اوتر شوز. انا كندير فيهم تيراميسو اي اوتر ديسير. كيف شفتوا راه كاينين بليزيور كولور، كاين الاحمر كاين الخضر. دونك انا خديت لو بلان ترونسبارون كيجي مع اي طبله اي موديل اي لون درتيه في لا طابل كيجي معاها. خديت هاد لي كويير بوغ لي زابيريتيف وتستعمليهم كيجيو شهيوه فوق لا طابل اولا كاع حنايا نقدروا نستعملوهم بوغ لي سوب لاجير سوب كون خفيفه وداكشي. وجبون خديت اوسي هاد لي كومبارتيمون ديال هاد لي زاسيت لو سوب لا ديالهم اون بامبو. فيهم 3 تقدري تستعمليهم بزاف الزيتون الزبده كونفيتور ميم ديري فيهم لي فروي سيك اي تو كيجي بريزونطابل في لا طابل. انا غادي نوريهم لكم. اوبس. دونك كاينين هاد هكا يجيو مزيان ملي بريزونطابل. كاين هاد السوبلا ديالهم كتحطيهم هكا كيجيو بريزونطابل. شتا البنات عجبوني انايا. اي توجور دون لو كادر ديال لي زابيريتيف جيتي تري طونطي ولقيت هاد لي فيغين. لقيت هاد لو موديل فيه 6. هذا سي موديل رون. ولقيت هاد لو موديل هذا اللي تا هما دي فيغين موديل اوفال. انا غادي نوريهم لكم. كيعجبني هاد الشيء انايا. العيالات كاملين تيحماقوا على التويشيه ديال الكوزينه. شفتوا البنات ها هما ديري فيهم كلشي يعني اي حاجه بغيتيها لي ديسير لي كاين بليزيور سوجيستيون اللي الواحد يقدر يديرهم. وكاين هاد لو موديل هذا وكاين هذا اللي اوفر. هذا كيوت. شتو كي دايره البنات عجبني بزاف هذا. وخديت هادو دي كاب كيك اللي كنديروهم هادو عاديين. ايوا البنات خديت هادو لي سيت دو طابل كنحماق عليهم. خديت هادو كويفري عجبتني هاد لا كولور بزاف بزاف بزاف. كيعجبوني هاد لي سيت دو طابل. كتبقى لانا بروبر كتاكلي فوق منهم كتبقى لك لانا بروبر تقدري تستعمليها 3 4 ديال المرات ما كتوسخش ليك. ايوا توجور دون لو كادر ديال لي سيت خديت حتى هادو افي ماربري
دونك غري نوار تا ما عجبوني. انا فيما كنمشي لاكسيون كناخذ ان موديل كيعجبوني يا دو توت لي كولور كتختاري كيف ما بغيتي. انا جوب توجور بوغ لي سيت دو طابل اللي كيكونوا مدورين لحقاش عندي لا طابل غوند وكاينين لي ريكتانغولير. الا عندك طبله ريكتانغولير ديك الساعه تختاري على حسب شنو عندك كوم طابل. ايوا هادو هما لي زاشا البنات اللي درت في اكسيون. نتمنى انكم تكونوا خديتوا اون ايدي عليهم واستفدتوا من